عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد وفي ايفالواسيون دياغنوستيك جديده. واخا تكونوا ساليتو لي زيفالواسيون دياغنوستيك ما فيها باس تشوفوا هاد ايفالواسيون دياغنوستيك ديال الفرنسي، منها تفكروا الدروس وتراجعوا هكا بوتيت ريفيزيون الدروس ديال الخامس الرابع خامس السادس استعدادا للدروس ديال اولى اعدادي. دونك نبداو على بركه الله. كتبت لكم هنايا النص، داكوغ. دونك عندنا نص وغادي نخدموا ليه لي كيسيون دو كومبريهنسيون ديالو، يعني اسئله الفهم. دونك لو تيكست كيقول لي سيت ديمانش ماتان، دونك كان الحد في الصباح. ياسين اي سون امي بدر، يعني ياسين وصاحبو بدر زون ديسيدي يعني قرروا دو جوي، قرروا يلعبوا ان ماتش دو تنس، داكوغ. يعني قرروا يلعبوا واحد الماتش ديال التنس. مي il n'avait pas، ولكن ما كانش عندهم لو ماتيريال نيسيسير، يعني عندهم الادوات زعما اللي غيحتاجوها الماتيريال. فوالا ils ont alors parti، دونك مشاو على بوتيك دو سبور، مشاو للمحل ديال اللي كيبيع داكشي ديال الرياضه. دونك ils ont acheté deux petits raquettes، دونك شراو جوج ديال الراكيطات، une bolle jaune de tennis، واحد الكرة صفراء ديال التنس، داكوغ. en revenant، دونك ملي كانوا راجعين ils se sont bien amusés، يعني se sont bien amusés يعني استمتعوا مزيان à jouer ce jeu pour la première fois، يعني استمتعوا بزاف انهم لعبوا هاد اللعب هذا، يعني لو تنس اول مره، داكوغ. دونك شنو المطلوب منكم؟ كتبوا لو تكست عندكم، قراوه اوت فوا، شرحوا الكلمات، كل جمله وقف عليها فين هو السوجي، فين هو لو فيرب، اهم حاجه شاك فيرب شمن طون صرفناه، داكوغ. يلا ندوزو لا كيسيون دو كومبريهنسيون. معايا بروميير كيسيون، سو تكست ايتا يعني هذا النص فهو واش. دونك عندي هنايا 3 شوا، 3 ديال الاختيارات او الاحتمالات. واش هو ديالوغ، واش هو ريسي او لا بويم. دونك ديالوغ هو الحوار، فونوتي. ريسي واش هو نص، داكوغ. او لا بويم واش هو شعر. دونك في نظركم هاد لو تكست شنو هو؟ سي ان ريسي، برافو. ماشي ديالوغ يعني ماشي حوار وماشي شعر، دونك غادي يبقى لي دوزيام شوا اللي هو ريسي. دوزيام كيسيون، سو تكست اي كومبوزي دو، يعني هذا النص اي كومبوزي يعني يتكون من واش اون باراغراف او لا دو باراغراف او لا 3 باراغراف. دونك باراغراف هي الفقره. دونك في نظركم لو تكست هذا شحال فيه من فقره وكيفاش كيمكننا نحددوا الفقرات؟ دونك الا لاحظتوا، شوفوا معايا مزيان شنو غندير. دونك واخا بعيده شويه ماشي مشكل، لاحظوا الطريقه ديال الكتابه. فوالا دونك لاحظوا كاين هذا السطر هذا وكاين هذا السطر هذا، يعني اللي بادين فيه هما الكتابه. دونك بادين من هنا وراجعين كاتبين اللور، فوالا. عاوتاني كاينه الثانيه وكاينه الثالثه. دونك كنستنتجو ان هاد لو تيكست فيه 3 باراغراف، داكوغ. هكا كيمكننا نعرفو من باديه او ثاني حاجه هو ماجيسكول. ماجيسكول يعني الحروف مكتوبه كبيره، دونك كتعني على البدايه ديال نوفيل باراغراف. دونك troisième question، quels sont les personnages de cette histoire؟ شكون هما الشخصيات، لي بيرسوناج الشخصيات ديال هاد القصه؟ دونك سيت ديمونش ماتان ياسين اي سون امي بدر. دونك كاين ياسين وشكون اي سون امي بدر او لا بدر، صافي اي بدر، داكوغ. يلا quatrième question، pourquoi les enfants sont allés à la boutique de sport؟ علاش، pourquoi علاش. دونك خاصك تعطي لا ريزون، تعطي السبب. دونك علاش هاد الدراري هادو مشاو لا بوتيك دو سبور؟ خصني نوجد واحد
une phrase تكون complète تكون simple وتكون يعني فيها يعني عندها ان سونس يعني عندها معنى وتكون خاليه من لي فوت دوغراف. كنعاود تقريبا السؤال. دونك لي زونفون sont allés à la boutique de sport. Donc لأجل أو من أجل pour acheter le matériel de tennis. D'accord. Donc علاش مشاو باش يشريو الادوات اللي خاصهم باش يلعبوا بها لو تنس. داكوغ. يلا ندوزو لا سويت. دونك يلا ندوزو دابا langue et grammaire. D'accord. Première question كيقول لي ولا premier exercice relie relie par une flèche بسهم chaque phrase à son type. يعني كل جمله بالنوع ديالها. لي تيب شحال هما لي تيب ديال لا فراز؟ عندي phrase déclarative, phrase interrogative, phrase exclamative et phrase impérative. Donc la phrase impérative, vous notez, je dirais que vous notez. La phrase impérative هي اللي يكون فيها أمر، كنأمرك بشي حاجة. داكوغ. أولا كنهيك على شي حاجة. لا فراز اكسكلاماتيف هي ملي كتكون فيها تعجب. واو شحال زوينه، شحال غزاله، شحال فنه، شحال كبيره، شحال طويله، شحال قصيره. داكوغ. فراز انتروغاتيف سي انتروجي يعني سؤال، بوزي اون كيسيون. و اخر فراز هي فراز ديكلاراتيف اكل الولد تفاحه. فراز ديكلاراتيف عاديه كيعطيك فيها معلومه، جمله، بوان في الاخر سالينا. يلا نديرو محاوله. دونك ياسين جو او تنس. ياسين كيلعب تنس. عاديه ياك ديكلاراتيف. Avait-il le matériel؟ أول حاجة عندي point d'interrogation وثاني حاجة عندي inversion de sujet. دونك حنا كنعرفو أن ملي كنجي نطرح شي سؤال الجملة العادية كتبدا لنا sujet verbe complément يعني فاعل فعل ومفعول به. ولكن ملي كيكون عندي السؤال كيوقع l'inversion du sujet. شنو يعني l'inversion du sujet؟ يعني كنبداو بلو verbe عاد لو sujet وكتكون بيناتهم تيري. verbe tiret sujet. donc شنو غادي يكون interrogatif. interroger يعني سؤال. faites attention. faites attention. رد البال. donc شنو غادي تكون impératif الامر. quel magnifique sport. شحال زوينه هاد الرياضه. داكوغ. donc شحال زوينه. شنو غادي تكون exclamatif. très bien. Deuxième question. Souligne يعني سطر. Souligne le complément et indique s'il est COD ou COI. Donc كنظن إلا باقيين عاقلين شحال خدمناهم، عقلتو شحال خدمناهم العام اللي فات. COD COI CCL CCM CCT. Donc ils ont acheté une balle. Yassine joue au tennis. Ils, sujet, ont acheté le verbe. Ils ont acheté quoi? Une balle. Voilà. Yassine, sujet, joue, verbe, au tennis. Donc, pour trouver, alors pour chercher le COD, qui ou bien quoi, et le COI, à quoi ou à qui. D'accord? Donc, Yassine joue à quoi? Au tennis. Donc, à dire COI. Complément d'objet indirect. غير مباشر. Indirect. ضروري كاينه هاد A أو لا O. Ils ont acheté quoi? Une balle. Donc, COD. Complément d'objet direct. مباشر. اسم فاعل فعل أو مفعول به. كملوا la question ديالنا. Troisième question. Trouve أوجد le pluriel الجمع
des mots suivants. Donc الجمع ديال هاد الكلمات بعد un, une, un, البلوريال ديالها هو des. D'accord? يلا un garçon, des garçons. شنو غادي نزيدو في الاخر؟ خصنا البلوريال الجمع اس. une souris اصلا ديجا عندها اس يعني فأرة غتبقى بحال هكا. un travail, AIN, des travaux, AUX. un cheval, AL, donc des chevaux. D'accord? Yalla, nous avons le quatrième exercice. Donc, dernière question, question de la conjugaison, d'accord? Donc, conjugue les verbes au temps demandé, يعني صرف الأفعال التالية في الزمن اللي أعطاوكم. Donc, Mohamed, c'est le verbe préférer le football. Donc, au présent. Donc, في présent, كنحيد ER et on ajoute les terminaisons ديال présent اللي هما EES, EEA, NS, EZ, ENT. Donc, Mohamed اللي هو il préfère. Voilà, d'accord? Il préfère. EESE هو il. بالنسبة لهاد شوف تحسنوا من المستوى ديال الفرنسية، النيفو ديال الفرنسية ديالكم. دابا واخا مثلا هاد التمرين هذا كيتعلق بلا كونجاغازون، ولكن انا ملي نشد لا فراز كامله نقراها ياك ونشوف كل وحده بحال ندير الاعراب. هاد محمد هو لو سوجي، هاد بريفيري هو لو فيرب. دونك محمد بريفير كوا لو فوتبول هو لو سي او دي. داكوغ ونشوف شنو هو بريفيري، اش كيعني بريفيري. الا ما كنتش عارفه نمشي نقلب وندير الترجمه ديال بريفيري. داكوغ يعني في كل تمرين تخدم عليه بزاف ديال الخدامين. دونك جو لو فيرب ريفليشير افون دو بارلي، يعني انا كنفكر قبل ما نهضر. دونك ريفليشير بغيتو في البريزون. دونك هنايا ريفليشير سي ان فيرب دو دوزيام جروب، ونعرف حتى لي فيرب شمن جروب هما. ريفلي دونك لي تيرميناسيون ال اي اس اي اس اي تي. دونك ريفليشي فوالا بحق انا باردون يسحب لي ايل. دونك هي جو اس. داك جو ريفليشي. ما سور اي موا، اختي وانا. دونك شنو برونون بيرسونيل؟ نو، نحن. داكوغ لو فيرب بارتير الربا بغيناها في الفيتور. دونك غادي نمشيو للربا. دونك نو بارتي. دونك نو بارتير الفيتور كنخليوه كامل وكنزيدو لي تيرميناسيون ديال او ان اس. داكوغ نو بارتيرون. hier البارح. فرح le verbe dessiner une fleur. فرح رسمت يعني غادي يكون في الباسي كومبوزي، حيت عندي hier une fleur. دونك يعني نذكروا الباسي كومبوزي لوكسيليير اتر افون بليس لو بارتيسيب باسي. دونك خاصني نعرف هاد لو فيرب ديسيني واش هو كيتصرف مع افون ولا مع اتر. دونك كنقول واش كنقول جي ديسيني اولا جو سوي ديسيني. جي ديسيني. دونك فرح ا ديسيني. فوالا. دونك بهذا كنكون سالينا تقويم التشخيصي ديال الفرنسيه. نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. ما تنساونيش بلي لايك وجيم ولايك وجيم وكومونتير زوين بحالكم. وكذلك ما تنساوش تقولوا لي شنو غادي تقراو نهار الاثنين، شنو قال لكم تقراو، واش عطاوكم لي زيكزارسيس، عطاوكم قال لكم شنو هما لي كور اللي غادي تبداوهم. يلا مسيره موفقه وبدايه سنه دراسيه سعيده. نتلاقاو فيديوهات مقبله ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.